يسعد لي كل اوقاتكم يا احلى متابعين من ما كنتوا عم تتابعوني، واهلا وسهلا فيكم. رجعنا لكم بفيديو جديد. خلونا نبلش بالصلاة على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة واتم التسليم، ونشرب قهوتنا مع بعض. اليوم وقفة رمضان، طمنوني عنكم حبايبي، خلصتوا تعزيل؟ ايش قررتوا تطبخوا اول يوم رمضان؟ بما انه يوم الوقفة وبكرة رمضان، الله يبلغنا اياه ويعيده علينا وعليكم لا فاقدين ولا مفقودين. حبيت اشرب فنجانين 3 قهوة لحتى هيك اروق، لاني تاني يوم عنا صيام. الله يا رب يتقبل صيامنا وقيامنا وطاعاتنا. هون صبايا رح اخذكم معي على محل مقبول ببيع المجففات. اخذت مشمش واخذت زبيب واخذت ورد بحطه بقلب المي او على وجه الرز بحليب، وصورت لكم اجواء رمضانية مثل وقفة العيد. كتير بحب أروح على هذا المحل مقبول، فيه مكسرات، فيه توابل، فيه حلويات، فيه راحات، فيه شو بتطلبوه بتلاقوه، وأسعاره يعني بنور الله. هذا جماعة اسطنبول كلهم بيعرفوه، تركيا عموما أهل تركيا كلهم بيعرفوه. هون أخذت شوية مجففات ورجعت على البيت. قبل بيوم صورت معكم إنه فرزت اليبرق، رجعت على البيت نقعت اللحمة بالمي والخل، وحطيت اللحمة، حطيت عليها ورق غار وبهار، وطبقنا اليبرق وعلقنا عليه. وهون كنا خالصين حوسة، وحممت الأولاد الصغار ميلا ويزن، ولبستهم هيك بيجامات نظيفة مثل ليلة العيد. الله يعيده علينا وعليكم، وكل سنة وانتم سالمين، ومباركة طاعتكم جميعا، وأهلا وسهلا فيكم. نورتوا قناتي مما كنتوا عم تتابعوني من كل أنحاء العالم، نورتوا. انتو صبايا من جماعة تطبيق اليبرق، لف اليبرق بالخيطان الملحفية، عن جد نقضه سهل وما بيعذب وبيستوي وما بينكت كمان، بضل اليبرقاي صاغاي. هون صبايا حبيت أفرجيكم مشترياتي من محل كارولين، مشتريات الرمضانية الحلوة اللي بتسر القلب. أخذت ترامس بيشبهوا هيك العرايس، ترمس بنحط قهوة مرة، والترمس التاني راح أحط فيه شاي. وأخذت هدول الفناجين من عند الوردة الجورية، كمان بوجه لها الشكر على المعاملة الحلوة. ومحل كاردلين كمان بوجه لهم. وهي الكاسة كانت هدية من أحلى رفيقة وأحلى محل هو الوردة الجورية. وأخذت صبايا هي تبعت مجففات مكسرات بنحط بقلبها. وهون خلصنا حوسة والنظافة وعلقنا على اليبرق، وروايح اليبرق هيك عم بتفيح بالبيت. قمنا عملنا قهوة أنا وجوزي، الله يخلي لي إياه يا رب، وقعدنا نصور الأجواء الرمضانية الحلوة بعد الزينة والنظافة، وكأنه ليلة عيد ما شاء الله. الله يعيده علينا وعليكم لا فاقدين ولا مفقودين، والله يجمعكم مع أهاليكم وينولكم مراد قلبكم ويجمعكم مع حبايب قلبكم من وين ما كنتوا عم تتابعوني. لا تنسوني من لايك وتعليق هيك حلو مثبت مثلكم. نورتوا قناتي وصفحتي، وأهلا وسهلا فيكم جميعا. رح ارجع لكم بفيديو جديد. لا تنسوني من دعمكم لقناتي، وشوفوا لي رأيكم بالزينة وكتبوا لي بالتعليقات بالزينة، بالبخور، بأي شي. رح ارجع لكم بفيديو جديد. صلوا على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، ونذكر الله لا إله إلا الله. ونرجع لكم بفيديو جديد. سلامات. ماما ماما ماما. تليفوني.